انهم يضحكوا على الناس ويقولوا الحكايه حكايه اخوان. بانت واللعبه بانت يا سيسي ان الحكايه مش حكايه اخوان، ضرب وسحل وكسر وانقلاب واغتصاب في كل مكان. مش هنسيب الحكايه. شباب 25 جاي، 25 جاي، اللي بعده جاي، اللي بعده جاي، مش هنسيب الحق. النهارده نازلين عشان ناكد ان هويه البلد دي اسلاميه، اسلاميه وبس، ما فيش غيرها. اللي مش عاجبه ماشي وريله ايدك. يلا يا جدعان يا انا مش هينفع اقعد في المصطبه عشان ما ايوه انتوا رايحين فين؟ ايوه ايه؟